السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوان حياكم الله، مرحبا بكم فيديو جديد. السيارة فولكس فاجن توارق كنت صورتها من قبل لكن ما كانتش مغسولة، دابا يلاه جات من lavage باقا فازقة. داك النهار فاش كنت صورتها قال لي شي واحد راه كيسيل منها الزيت، هذاك ما كان لا زيت لا والو، ما كان فيها حتى حاجة، كان غير واحد الماء ديال واحد السيارة أخرى. أصلا هي كانت يلاه وقفت تما ديك النهار، ما كاين لا زيت لا والو. خويا الطوموبيله راه مليحة، مليحة بزاف. الضريبة 1500 درهم، الثمن 9800، 2009. السيارة مليحة. عفوا اخوان ما عرفتش فين وصلت التصوير، لكن قطعني واحد السيدة دازت وانا كنصور ما بغيتش نطلعها، حركت على الطوموبيل بلاصتها. كما كتشوفوا الاخوان السيارة مليحة. هذيك الكارينز ديالنا عند عادل اوتو في قنيطره قدام جامع بدر. الاخوان مرحبا، نوريكم من الداخل. الجاج 4 بالضو centralisé، ضاربه 317، ماشي مشكل بالنسبة للتوارق، هي اوتوماتيك. هذه الضريبة 1500 درهم الاخوان. الصالون نقي، كلشي بلاصتو، la clim خدام، كلشي خدام. الصالون فيه نقي، الله يبارك، الله يبارك لنا ولكم. هاي تركب فخم، الركبة فخمة والوريقات رخاص. توارق ولين 1500 درهم ضريبة. مزيان هاد القضية. نوريكم ال coffre، ال coffre باقي نقي. شوفوا ال tapis كي نديره، هذا مبغاش يلصق الفوق، علاش؟ كلشي بلاصتو كما قلت لكم الاخوان. moquette نقي، هادي كلشي بلاصتو. الصالون نقي، ما كاين لا تقبه لا ضربه لا شرقه لا تشريقه لا والو. الموتور مليح كما كتشوفوا الاخوان. شي حد كيصوني عليا مبغاش كاع يقطع. السيارة مليحة الاخوان كما كتشوفوا. حياكم الله، مرحبا بكم عند عادل اوتو في قنيطره قدام جامع بدر. اللي بغاها مرحبا، والثمن نناقشوا شي شوية. اسمح لي.